حرام سويت تقرا لا جوكر بس اني بشوف هلا ضروري عطني عطني باللي عندك ما لقيت شكرا عبد الله والله وش هذي هاي على جزمن إلي إلي الحمد لله بدأ بينا حقيقته منها جيب بطانية معك بطانية لكن يقولون والله يقولون لولا العجزاء يا بعض الامور ما يستفيدون منها. بك ما اجيك انت ذا العج يقولون في اشياء لو ان العج هذا ما يجي ما استفادت ذي الاشياء من ذا العج اي والله شنو الاشياء؟ في النخل وما النخل يطير بسلامه في الزرع وفي الهواء طال عمرك ما ادري ايش يصير الله ما يرسل شيء الا في شيء في خير الله يرحم والديك خلنا نجي هنا عشان شفت لما تبعد من المكيف ما تحتاج بطانية تاخذ براد خفيف معتدل جو ربيعي بس انت الحين هناك جو شتوي لان ذا علي ها اقول يا كثر القماري هنا يا كثر القبول فيك يا ابو فادع الله يقبلك ابو شايب الله يجعل ربي يحفظك ان شاء الله من كل شر ووالديك ومن يعز عليك ولو بس يضبطون الشباب بطانيتين اوه خلوا الاولى تجي عشان نقول الثانيه انت لا تخيلت اكثر جاك الشيء يا لا تجيك اكثر اذا ما يجيك ولا قطعه تقول يا رجل يلا لا يقول يلا لا تقطع لنا من الاجواد تالي يقولها بيت شعر فان شاء الله الاجواد بيجيبون البطاطين الحين ان شاء الله يمكن يجيبوا لك انت يا ابو فادع وانت تستاهل انت يا ابو فادع انا وصيت كيف نسوي ذا الحين؟ نبغى نتحرك انا ما داني اذا جلست في محل يجيني نوم لازم اطلع هناك واروح هناك غبار يا اخوي صدري تعبان والله يا ربي يشافي كل مريض يا رب استغفر الله الحمد لله طعم الاشكال ما غير حلو ولا قوه احنا اصبحنا 90 ولا بنصبح 90
ما ادري. وما عندنا على التواريخ يا ري. ولي ولا. الله لا يحرمنا منك ابو موضي. ولا منك ابو يا حبيبي يا سلام والله عينك. ابو شايب عدل ما يجي عدل. هجيب له، ليه ما اجيب له؟ يا ري يا ري يا ري. كويس ضمننا اثنين. ها؟ عليك انا ابغى بطلت الحمض تكفى بعيد. تقول لي تكفى؟ لا تقول لي تكفى يا ابو شايع. بس تكفى. انت تبعين الثنتين. حط يدك كذا ونطالع الاخبار يا ولد انتبه. يا حبيبي. الله يرحم والدك. بطانيتي انا مخذت توني ماخذني علاجي. شفت بطانيتي مخذتها انا ما عاد ابو عيد لما مفعول ابو عيد لبيه مخذت بطانيتي انا في نفس بعض لفها كذا وجبها المخذ دول البطانيه. ايش رايك اجيب السرير كامل؟ لا لا هي في نفس بعض في نفس بعض انا مضبطها كذا مفصلها من ذي يا اخي. يا اخي لا يحرقني يا اخي يحرق عند است وذا الحيق شيشه زايد الغرفه والله كم بطل انا برا يا ابو فهد كم بطل انا برا انا ما ادري اذا جلست محل سبحان الله قاعده في حياتي اذا جلست محل سيبني خمود ارقد لازم اتحرك الحين كيف يا اخوي والله لازم صدر اني وجهي خل اخذ ثقي حتى تجيك السوالف طال عمرك السوالف اللي تعجب حلو النوم ايه يا حلو النوم على طير المكيف والله مكيف انا اعطاها الدعسه الثانيه جاك الحر ودك نشتا يجينا في رمضان ان شاء الله تجي الحين بطانيتي الحمراء بطانيه شفت كلمه بطانيه قليله في حقها قاعد تكون انا جايبها انت بطانيتك بطانيتي جايبها معي هذه طلبيه طال عمرك طلبيه جايتني من ايش اسمه خيوطها من المكسيك خيوط البطانيه نفسها والله انه خيوط الزعفران والله يا كم من بعدين ميزتها يا ابو فهد لا تقول ادمي بيض الله وجهك يا ولد عيد بيض الله وجهك جعل من جابك وتعب عليك الجنه الله يسعدك ومن يقول عن يا اخي بطانيه يا اخي بيض الله وجهك بيض الله وجهك الله لا يحرمنا من هذا الراس الطيب الله يسعدك يا رجال ارزقك الله برجال لم تلده امك الله كيف الطريق؟ والله البطانية ذي يرجع قصتها قصة معي أنت البطانية القصة معك؟ إيه قصة يا أبو فارع نشأت في النوم أوه يا ريحتي يا رجل لب ريحتي ريحة أمي في البطانية ذي العب لي الله يخليها لك. ايه والله كانت مع امي اللي ماخذها والله. في ذمتي. شهد الله علي. ليه بقول شيء ان انا صادق فيك؟ الله يخليها لك يا ابو شايع. تعال. ما هي وطنيه ما هي. اوه يا ابو فارع يا الاحلام تكفى يا ابو فارع. يا حلو النوم. تدري اني امس اتحلم حلم انهم صحوني شباب اتحلم حلم ما ودي يقوموني. يا زين بطانيتي يا زين يا زين.